هلا أهم شيء ممكن تتعلمه بالعالم اليوم هو إنك تبطل تشتغل بالعقلية القديمة. يعني إذا كنت بدك حدا يقول لك شو لازم تعمل، معناها روح على المدرسة، لاقي شغل وتقاعد بال65 وخالصين. يعني نتيجة حياتك رح تضل دائما بإيد غيرك. يا أخي لازم تتعلم كيف توجه شغلك بنفسك، لازم تتعلم كيف تتحمل المخاطرة، كيف تتقبل عدم اليقين، وكيف تخفف أثرهم عليك. لازم تكتشف شو بدك بالحياة حتى لو الموضوع أخذ وقت، وتعلم حالك كل شيء لازم تتعلمه حتى توصل لهالشيء اللي بدك إياه بالحياة. يعني هلا هذا الشيء صعب، أكيد صعب جدا، بس صدقني مو أصعب من المعاناة الصامتة يلي الناس صارت تعتبرها شيء طبيعي، إنه عادي يعني هيك مثل ما هالحياة ماشية بنشتغل، نروح على الشغل، بننام، بنفيق، نروح على الشغل، بننام، بنفيق، هيك.